عليك من الصبح. حضرتك انتخبتي؟ ايوه امال ايه؟ عايزه توصلي رساله؟ ها؟ مش عايزه توصلي اي عايزه رساله؟ اوصل للشباب يروح ينتخب، ما يركنش على الحيطان، يروح الشباب لان كده ما ينفعش. احنا بنصور والدة الشهيد محمد محمود المتولي. حضرتك؟ لازم هو نقيب محمد محمود المتولي الشهيد. حضرتك؟ طب عايز تقولي ايه؟ عايزه اقول للشباب كله ينزل عشان خاطر الجيش بتاعنا، عشان بلد نحميها، نحمي البلد كلها من الخونه والارهابيين. عايز تقولي حاجه؟ تحيا مصر.